حبايب قلبي، مساء الهنا والسعادة على قلبكم. بصوا بقى بنات، يعني من شوية كده، من حوالي مش كتير، يعني ربع ساعة كده ولا 10 دقايق، جم اصحاب جوزي قالوا له احنا جايين اسم ان هم معزومين في فرح، والفرح ده معمول في شارعنا او مش في شارعنا، في المنطقة بتاعتنا يعني. فجوزي قال لي بقى ايه، منا بيني وبينكم احنا طالعين من العيد بقى خلاص، يعني انتوا عارفين كل حد فينا في العيد بيطلع بسم الله ما شاء الله من كتر يعني ايه اللي كان بيجي ورايح بيجي، فما فيش التلاجة بيني وبينكم ما فيهاش غير ايه، رز بلبن وكاستر. فاكيد يعني ايه مش رايحين نسيبوه عشان اقدم رز بلبن وكاستر. طب هتعملي ايه؟ والله طلعت مانجا في الفريزر وعملت عصير برتقال، وقلت ايه بقى، طلعت كيس كنافه، وقلت هعمل ايه صينيه كنافه. وبيني وبينكم العصر كده او بعد العصر بشويه كده كنت عامله صينيه ايه بسبوسه. قلت هقدم كده وكده وخلاص. بس قبل اي حاجه، قبل ما نبدا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. بصوا بقى بنات، انا طبعا عملتها معاكم كتير، بس انا قلت بقى ايه، طالما انا هقوم اعمل كده هفتح ونعمل على طول مع بعض. ماشي؟ فبصوا بقى، زي ما احنا متعودين، لو انتوا اتفرجتوا عليها معايا قبل كده، احنا بنسقسق لها الاول. بصوا سقسقي لها شويه عشان لما تيجي تدخل، بسم الله، عشان لما تيجي تدخليها الفرن تلاقيها من جوه هشه، مش ماسكه في نفسها. دي انا مش هعملها بمكسرات بقى، ولا هعملها بقشطه، ولا هعملها باي حاجه من دي انا هعملها بمانجا. قلت بقى خلاص انا هعملها مع عصير مانجا. وايه، طالما هعمل عصير مانجا هقطع ايه في الصينيه من تحت، في الصينيه من النص كده هقطع شرايح مانجا خفيفه اهو. حاجات بسيطه، بس مجرد ان انت ايه بتخليها كلها فيها لمعه. بصوا يا بنات، دي بقى السمنه او الزيت اللي انت حطيتيه دلوقتي بيسهل عليكي إيه وانت بتطلعيها من الفرن تلاقيها من جوه مش مكتومه، هشه معاكي زي بتاعت بره بالظبط. المعلقتين اللي انت شايفاهم دول، زي ما انا قلت لك، ده زبده على زيت. انا بعمل الكنافه دايما بزبده وزيت، الزيت بيخليها مخرفشه وفي نفس الوقت ما تتلسعش منك، وتحسي ان هي بتاخد وقتها في السوا. اهو خلاص حطيت لها ايه السمنه بتاعتها، وجبت الصينيه اهي. اهي بنات صينيه الحلويات اهي. هعمل ايه بقى دلوقتي، هدهنها معاكم اهو. هحط بس معلقتين اهو، ظبط لها زبدتها وسمنتها تحت، عشان كنت اللي انت بتحطيه تحت ده هو اللي بيساعدها ان هي تستوي وفي نفس الوقت ما تتلسعش منك. لو تحت شويه هتزعلي، يعني هتلاقيها عامله منك جامد يعني. بصوا بقى كده، قبل اي حاجه ما تنسوش تدعموني باللايك، تعملوا لي اشتراك في القناه. ماشي؟ هنجيب بقى، ماشي يا بنات، زي ما قلت لكم قبل اي حاجه كده خلاص. الصينيه مش مجرد ان انا اعمل كده واسيبها، لا لا، انا بقعد اعمل فيه شويه كده عشان لو الزبده بتاعتي اسم انها مش فيها كتل كده لسه مطلعاها من الفريزر. الباكت ده كنت مطلعاه من الفريزر واحفظها في الفريزر لما ببقى جايبه ايه الباكتات اللي هي الكيلو او النص دي اهو. احط بقى ايه معاكم اهو. تحط، بص هتعملها بالمانجا ما تحطلهاش اي مكسرات، مجرد بس ان انا هحطها كده. ماشي؟ هعمل ايه بقى، احط المانجا في النص، ما بحطلهاش اي حاجه. اضغطي، طالما هتحطي مانجا في النص اضغطي الاول الضغطه حلوه من تحت وسويها عشان المانجا ما تنزلش منك تحت وتعملك زي حتت ايه ملسوعه كده، فمش هتديها طعم حلو. اهو بصوا هنا بقى، بصوا هنا بقى براحتك بقى، اعملي فيها اللي انت عايزاه، طلعي بقى ايه كل طاقتك فيها. بصوا يا بنات اهو، دي بقى تحطيها في الفرن في تاني، بسم الله الرحمن الرحيم، بعد الشوايه عدي 1 2، تاني واحده على طول. ماشي؟ ما تشغليش عليها قصدي في الفرن من تحت. انا اسفه ان انا قلت لكم الشوايه. بص، في الفرن من تحت عدي 1 2 وحطي الشبكه عند التاني وما تشغليش فوق.
ليه؟ لان انت هتعملي ايه عشان تاخديها من جوه تحسي ان هي زي بره كده والكنافه والمانجا سايحه فيها. هتغطيها بغطا وتدخليها فرن سخن، تاخد اول دقيقتين في فرن سخن وتهدي النار عليها وتسيبيها براحتها. هتعمل لك بسم الله الرحمن الرحيم، هتعمل لك الكنافه زي اللي بره بالظبط. تحس اللهم صل على النبي. بصوا يا بنات اهي المانجا سايحه وفي نفس الوقت ايه تقطع معاكي خرط. هوريكم دلوقتي. بصي يا عسله بقى القمر منك ليها. المانجا طلعيها لو عندك في الفريزر اهي يا بنات، اهي طلعيها وهي متلجه، قشريها وقطعها الشرايح دي. ما بقطعهاش مكعبات ليه؟ مش هلاقيها باينه، لا انا هحطها كده. شايفين؟ هسيب حته عشان لما اجي اضغط على الكنافه من هنا. بصوا سايبه حته اهي. هنا هاجي اضغط على الكنافه عشان اقفلها على بعضها. ماشي؟ هي مجرد ما هتدخل وتستوى مع الكنافه هتسيح. بصوا على قد ما قدرت قطعتها شرايح اهو. اهو يا بنات شرايح اهو اهو. تاكلي احلى صينيه كنافه بالمانجا. بس اوعي تحطي لها اي حاجه اي حاجه. لا تقولي مثلا احطها شويه مكسرات ولا كده، لا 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 لا. اما تطلع كده قطعي وحطي على الوش بتاعها ايه مكعبات مانجا. ما عندكيش يعني مش حابه خلاص اهو بنات. بصوا دي هتسهل معاكي كتير. اما انت تقطعي مكعبات لا قطعيها شرايح اهي. حطي ما تخافيش لان انت هتلاقي كل ده عامل زي المربى كده فيها. شفت المربى وطول المربى اهو هتلاقيه فيها زي المربى اهو. بصوا يا بنات اهو شايفين اهو الحروف بس هي اللي انا سايباها. ماشي؟ هتعملي ايه بقى تاني؟ مش تعملي اي حاجه، هتحطي بس الكنافه على الوش. وانا ما قلتلكيش ما تضغطيش، اضغطي بس عند الحروف. لما تيجي تضغطي زياده عن اللزوم ماشي هتلاقي اللهم صل على النبي المانجا باظت من الجناب كده، لزقت في الصينيه تعمل زي لسوعه او حروق كده. ده اللي انا مش عايزاه، عشان كده سايبه الحروف فاضيه. بصوا انا هضغط عليها، هضغط عليها عادي جدا مفيش اي حاجه معاكم اهو. شايفين اهو كل اللي انت شايفاه ده اهو. شايفين اهو. دي بقى محتاجه بقى ايه ضغطه حلوه، ضغطه كده ايه تطلع فيها زهقك من عيالك كنت بتذاكري لهم، زهقك من اي حاجه. الطاقه السلبيه اللي عندك بتاعت اليوم كله بقى طلعها كلها هنا هنا والعجن اهو بنات. قد ما تقدري بقى ايه اضغطي اضغط مع بعض بقى ايه ضغطه حلوه كده. وهوريها لكم بقى ايه في الاخر. بصوا بقى بنات الضغطه بقى الجامده اللي انا بحب اعملها، بجيب كيس تلاجة اقطعه اهو اهو. شايفين اهو كيس التلاجة؟ شايفين يا بنات اهو. بحطه على الصينيه زي ما هو كده وابدا اضغط بقى، اضغط براحتي. ليه؟ كل ما بضغط مفيش حاجه بتلزق في ايدي في نفس الوقت ايه بتضغط معايا حاجه اهو. شايفين كيس التلاجة واضغطي بقى، اضغطي من الجناب بقى. شايفه شايفه يا بنات اهو. شايفين اهو. على قد ما تقدروا بقى اضغطي اضغطي جامد اهو. شديتي عليها في الضغطه. بصوا بصوا عامله ازاي. شايفين مفيش حاجه هشه. الكنافه لما تضغطيها بكيس التلاجة ما تبقاش هشه منك، هتقعد كلها ايه وضع النعوميه الكيس، تحسي ان هي ايه اهي ما فيهاش حاجه اهي. تاني يا بنات اهو اهو يا بنات اهو. شايفين اهو ما فيش حاجه فيها هشه. هنحط لها ايه بقى زيتها والزبده بتاعتها اللي انا قلت لكم ايه انا مسيحهم في بعض اهو. ويا سلام بقى لو دفيتيهم شويه. حطي من الجناب. الجناب اول حاجه بتبقى عايزه تسقيها. شايفين؟
نحط بالمعلقه من الجناب. احنا كده كده حاطين للكنافه الجناب بتاعتها اساسي، شايفين؟ انا لما باجي اعمل الكنافه اساسي عندي لازم احط لها بتاع ده الماده الدهنيه بتاعتها هنا في على الوش، قصدي في الجنب، الجناب بتاعتها شايفين يا بنات؟ رش بقى على الوش كده. عايزه تستني لما تيجي تشغلي عليها الشعله براحتك، عايزه دلوقتي تحطيها، بس انا بقول احطها كلها عشان تاخد اللون الذهبي. انا كده كده مش هشغل عليها من تحت الا لما اخلص، من فوق الا لما تستوي من تحت معايا، شايفين؟ متخليش حته فيها لو انت مشرباها. بنات شايفين؟ هدخلها بقى ايه في الفرن زي ما قلت لكم، في تاني سطر من تحت، وهشغل عليها من تحت وهغطيها بغطا. مجرد ما خلاص تشتغل معايا واحس ان جوانبها خلاص خدت اللون الذهبي كده، وتمسكي الصينيه تعملي كده تلاقي بترج في ايدك، بس توطي عليها بعد ما تسخني الفرن حلو وتنزليها تلاقيها كده عملت معاكي حلو. خلاص تمام، شغاله عليها الشعله واعمليها من فوق، هتلاقي جنابها من هنا اول ما جنابها تحمر تعرفي ان كله خد لون واحد. بصوا بنات، طلعتها قبل ما عملت العصيرات كانت الكنافه اتعملت. هحط لها الشربات، هي لسه مولعه حالا، قلبتها بسم الله، قلبتها وهحط عليها ايه الشربات برضه مطلعاه من التلاجة، ماشي، لان انا كنت عاملاه في فراتيم وحطاه في التلاجة اهو يا بنات. هحطها عليه واقطعها واوريها لكم بقى ايه مع بقيه العصير اللي انا صباه. بصوا يا بنات، عملت عصير المانجا، عملت عصير المانجا اهو، ده البرتقال يا بنات اهو، ودي البونبونيره حطيت برضو فيها شوكولاته، ماشي، وعملت عصير المانجا، والكنافه قطعتها في اطباق اهو، ولسه بقطع. بصوا بقى، عايزه اوريها لكم ايه، بسم الله، عايزه اوريها لكم بقى ايه من النص بنات. بصوا عامله ازاي، بص بقى المانجا عامله ازاي، شايفه؟ زي ما قلت لك بالظبط، هتلاقيها سايحه، شايفه عامله زي المربى بالظبط اهي. طعمها بسم الله ما شاء الله جميله يا بنات، جربوها، ولو عجبكم الوصفه والطريقه متنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في قناه يوميات جوجو. بصوا يا بنات، انا طبعا ايه كنت هزوقها بمانجا من فوق، بس قلت لا خلاص هي ايه كفايه ايه المانجا اللي فيها، طعم وريحه يا بنات ما اقولكوش. والبونبونيره حطيت فيها شوكولاته، وطلعت واحده كمان فيها شوكولاته بره برضه اهو، ماشي، وبدات اقطعها بقى، وقطعت برضو البسبوسه طلعتها بره. زي ما قلت لكم يا بنات، لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا اشتراك في القناه يوميات جوجو، متنسوش اللايك حبايب قلبي. سلام عليكم.